غزة كلمة من ثلاثة حروف، كل حرف منها بيحمل قصة، قصة شهيد، قصة أسرة، معاناة وطن، معاناة شهيد، جريحة بينزل. غزة صامدة، نحن معك. التهنئة لك يا غزة، كل التهاني تلفلف في السماء عزتك وأرضك الطاهرة، مهداة لدماء الشهداء الراقية. واسألوا الزيتون عنها واتركوا البيارة تروي قصصها. غزة تنبع بشرفكم. لا تبكي يا غزة، أنت التي حظيت أكثر، انتصرت أكثر، حصلت على أعلى درجات الخلود المؤبد. لسنا كلنا من الخائنين وغزتنا، ما زالت هناك قلوب شباب وعشيرات ترنم بالحقود وأفئدة لا تمل ولا تكل من الدعاء لأجلك هنا في مكان آخر. السلام على أرواح لا يهزها أصوات صواريخ ولا دبابات ولا غرام، بدت نفسها كرامة لأجلك يا وطن. هنا غزة. قلباً وقلباً نحن لا ننسى غزة. الحب كل الحب لك يا غزة. كلنا غزة.